هيا وينكم؟ هيا قبل كل شيء نقول لكم joyeux dimanche. ولا حبة الكرة، اللي شي يفرح اليوم يفرح، واللي شي يحسن شي يحسن، وهذيك هي كل saison كيفاش، فهمت ولا؟ قبل ما تعلم، علموا ولادكم كيفاش يحبوا الجمعية نتاعهم ما غير ما يضروها مهما كانت les circonstances والظروف وكذا، فهمت؟ انا بارتيات الاخرين ما نحبش نعلق عليهم، فهمت؟ خاطر ريق بارد، واحد كوش عليه بول في الرمل، فهمت؟ جيت حليت يوتيوب قالق ماني نطيب شوية في الغزال الصغار، لقيت واحد يوتيوبر بين يدور، فهمت؟ دار في تونس العاصمه، هبط النابل، كان في بجيه في الجزائر كذا شكرها هبطت النابل، سأل على spécialité معناتها نابليان ماكلة، ما قاش، ما فما حتى شيء، قالوا له ما فماش. dommage، فهمت؟ mais bon، تونس راهي شردوها مسمية على الكفتاجي، على الكسكروت وصحن تونسي وكذا، معناتها c'est حكاية فارغه، c'est même pas, c'est pas de la gastronomie. مغرفتين هريسه وطرف سلاطه وعظمه مروبه، فهمت ولا؟ وشوية ملح ومغرفه زيت، معناتها بنين، متفاهمين، وعظم بنين، متفاهمين وكل شيء. كهرنا فما حاجات اخرين، فهمت؟ في الاخر نهزوها احنا للفضلون، ياك الراس مصلي، فهمت؟ بلاتو تحفون، فهمت ولا؟ ايش بيه يا اخي؟ هو ولا خايف من اللي يوريو محل فيه الشراب؟ هي معناتها تونس c'est un pays touristique، ما عندك معناتها تنجم تصور restaurant يسربي، شنو هي المشكلة؟ يحط لك شوية معناتها ما نعرفش انا، فما حاجات apporter معناتها مرخاص ينجم معناتها قد ال porte-monnaie. هزوه l'hôtel، معناتها entre parenthèses يسميه اوتيل، نحبش نسميه، في نابل سيبان ب70 دينار الليلة، ورانا كل بيت وكل حالة المكربة، معناتها قزم وسخ، faïence، لا serviettes، لا climatiseur، لا حتى شيء، و l'hôtel 3 étoiles. شكون عطاهم لك les 3 étoiles هذوما؟ بكل احتراماتي انا سميتك، شكون عطاهم لك يا خو؟ وكيفاش ما فماش مراقبة؟ ولا المراقبة يجي يكلمك معناتها قبل 3 شهور واش نجي نعملوا طلة، ريقل امورك نهار الفلاني. معناتها ما فهمتش انا كيفاش، فهمت؟ الى كولونيل تستحق نجمة نعطيوها له، فما ما يستحقهاش ما يستحقهاش، اوتيل كيف كيف. شنو هو 5 étoiles؟ وزيد شكون يعطي فيهم les étoiles؟ انا نحكي حتى مع الحكومة. bon، ال saison هذه مشات تنايك، saison جاي طلو عملون brigade. قداش من l'hôtel هو؟ فهمت؟ ما هو مش برشا. عاد كي عمل دورة في سوق نابل. bon، يا حسرة على نابل. علاش يا حسرة على نابل؟ ما عادش عندها ال charme اللي نعرفوا les années 80. معناتها الكيران تهبط نهار الجمعة، الكاميل ماركت يعيطوا له le marché des chameaux، dromadaires ودرا شنو، فهمت ولا؟ سوق الجمال، سوق الجمعة، كيران مصفى من القنطرة هذيك ما بين نابل ودار شعبان هذيك، يوصلوا حتى للبني خيار، الكيران مصفين، فهمت؟ دنيا نعاودها بيضة بال touristes، بيضة وفاوح السوق. يوم عمل دورة كنت كعبتين تسفي زعكتها، فهمت ولا؟ وحاسقتها تكوش عليها، معناتها كعبك عصبان، عيشة كحلة، معناتها شوالق قعدوا quelques potiers. معناتها فما كان الفريب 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 الفريب. العباد تحب تاكل وتلبس شوية، معناتها c'est désolant. مش هذه تونس، فهمت؟ انا قاعدش ندور في الحجر، انا تراث الرومان نتاع الزبي ولا حاجة. ال patrimoine متفاهمين فيه، باهي، d'accord. فما حاجات اخرين لازمنا، كي touriste يخرج يا رسول الله من l'hôtel ما يترجعش، يحب يرجع يجري كيما كل canal وزبي، كي تسيبو ما يبعدش برشا على القفص، خايف يقعد ضايع فيها الزب، فهمت؟ عن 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 موتورات غالطة وزبي واحد ما يعرفش وقتاش زبي يهزو نيكو، فهمت؟ ولا يغفصوه على التروتوار جملة واحدة، هو ال poussette نتاعو رير نيك عصبة، فهمت؟ انت تقول في ال passage clouté هذاك نتاع ال piétons زمر عليك الزبي، شبيك تشك، فهمت ولا؟ ماشي، bon، juste حبيت نعاودها. كانكم تحبوا السياحة ترجع كما كانت بكري، حتى ما نعرفش les années 70، 80، 80، fin 90، بعد ça y est، فهمت؟ دخلت فيها برشا بوكو عباد non qualifiés، ما n'ont rien à voir avec le tourisme، لا في ال personnel لا حتى شيء، بكل احتراماتي، مش الكل bien sûr، فهمت؟ يلزم formation، يلزم suivi، يلزم contrôle ات، مش هات يجي برك comment vous venez s'il vous plaît، venez rentrer le pays، le soleil، واحد الريق بتاع الزبي بتاع business، وبعد فما حتى شيء زبي وسخ ودنيا، فهمت؟ du personnel qualifié، فهمت؟ تستحق 5 نجوم تاخذهم. فما des hôtels de 5 étoiles، même تاع deux max. فما contrôle في يوريو حصه، مرأة تلبس جواندوات بيض، تمشي لاسبانيا، فما à cause des réclamations كل شيء، تلبس جواندوات بيض، تمشي فوق الغزال، تعمل هكاك جيبي كذا وتطلك على النقرة. احنا كبة شعر وزبي، فهمت؟ وبزع شايح في كل واحد وعيشة كحلة، وال chasse تجبد الزبي يخرج لك ما نعرف شنو، كعلوس من الكعالس نتاع معناتها ال saison اللي فاتت. معناتها ما نفيقوا شوية ولا نسكروها البلاد لل touristes، نعملوا tourisme local. وكا هاي وينك، شنو احوالك، جبت معك والله شوية كسكسي شن طيب، انا اعطيه دبوسه غاز، اعطيه اعطيه حط دبوسه طيب غادي انا في التراس، طيب على روحها، فهمت ولا؟ عائلتها نصبوا قواتنا على التراس والزبي، الماء تلقاه اخضر، فهمت؟ يركب 66 كيف، فهمت؟ عاطي على خراوي لونه، فهمت؟ واحنا شايخين نيكو عومه غطسه في l'hépatite C، شايخين، وكل صغير كي يعطش يشرب وهو يعوم كل المية هذيك. ما نعرفش علاش ولدي كجرتي مسامش هذاك، مسامش هذاك، تلقاه برشا سمش، غطيلو راسه، غطيلو، حط له شوية زهر فوق.